عسلامة الناس الكل. اليوم باش نكملو ان شاء الله مع بعضنا الخدمة اللي وصلنا لها اخر مرة. نذكرو مع بعضنا اخر مرة وصلنا عملنا les CRUD متاع ال classe modèle وربطناها many to one مع ال classe voiture. نجيو نعملو test وبعديك نشوفو شنو باش نكملو. Bon، اليوم باش نعملو l'intégration plus template، mais نشوفو وين وصلنا. لهنا باش نajouter ال modèle. Donc عندنا libellé، par exemple Renault، Renault، Kia، pays par exemple South Korea. Donc يجينا تابلو هذا liste des modèles. عندنا شفنا آخر مرة نخدم ال supprimer وال update. Par exemple باش نعملو update تاع South Korea، ندوها par exemple Corée du Sud. Voilà، نجمو زادا نفسخوها، شفناها آخر مرة هاكا تفسخت. Donc هوني عندنا libellé، عندنا M M و U. نشوفو كيفاش تajouter في ال voiture. Ajout voiture، عندنا M M و U libellé ياخو clé étrangère، هاي M M و U. باش نajouter par exemple série Tunis 456. شفنا آخر مرة كيفاش نajoutيو fichier ولا image. عندنا par exemple date 2021، marque VV، خدينا modèle M M. Donc هاي اللي ajoutيناها توا Tunis 456، هذه l'image اللي ajoutيناها وال marque VV، modèle M M. Donc هذا الكل اللي قاعدين نشوفو فيه باش نajoutيوه توا في template. Donc انا تقبيل télécharger template من الانترنت، عندنا هاي اسمها ace template، نحلوها. شنو نلقاو فيها؟ نلقاو فيها هوني les fichiers الكل HTML، وعندنا هوني في الاساس عندنا هوني ال fichier متاع CSS وتصاور اللي موجودين، par exemple هوني avatars ولا font ولا عندنا هوني image galerie، عندنا des images هوني كيما قاعدين نشوفو image. لهنا JS اللي هو les JavaScript متاعنا ولا jQuery. Donc نحلو قبل كل شيء template، نجيو هوني index، clic droit في Google Chrome باش نحلوها. Donc هاي template متاعنا، عندنا هوني ديما في اي هي template back office. Donc لهنا باش connecter ولا باش déconnecter. Bon هذايا تتخدم بال bundle externe، نشوفوه مع بعضنا، نشوفوه مع بعضنا مرة أخرى. هذا لهنا ال dashboard، وذا ال contenu، وذا اللي عندنا الفوق اللي هو ال head، ومن اللوطة بالكل عندنا normalement يبدا عندنا footer. باهي، احنا باش نخليه كل شيء كيما هو، juste اللي باش نبدلوه هو ال contenu هذايا. Bien sûr باش نبدلو شوية في ال dashboard. Donc ناخدو par exemple forms هادي، نمشيو لل form elements. Donc احنا اللي موجودة لهنا في ال ajout نتاع الموديل هذا باش نحطوه لهنا، par exemple forms نردوها موديل، لهنا تولي ajout modèle، لهنا juste affiche modèle. Donc نجيو لل form models، يعني باش نهزو هذا الكل. Bon، انا باش نحي منها partie صغيرة، فما شكون يحب ينظفها الكل باش تبدا معناها الخدمة متاعو كلها، معناها اي حاجة في ال projet متاعو يبدا مخدوم. Mais انا باش نحي juste خلي حاجة، ماشي juste باش نحي حاجة صغيرة، خاطر بقدرة ربي ان شاء الله هذا الكل باش نخدموه مع بعضنا avec les bandes externes. Bon، نجي كليكيت لهنا هوني على form elements، جيت الفوق form-elements.html. Donc نجي ال fichier form elements اللي هي هذه، نجي نحلها editor اخر اللي هو Sublime. Donc هو هذا تلخص ال page هذه، bien sûr avec les fichiers الفوست assets. Donc احنا من الاول كي نجيو لل projet متاعنا ونحيو à jour، باش تجينا hello world اللي هي هادي موجودة لهنا، hello world في ال index. احنا شنو باش نعملو؟ باش كي نجيو نانتيغريو قبل كل شيء كلمة hello world، معناها كيما نقولو l'accueil متاعنا. Donc هذه كل باش تجي لهنا. كيفاش؟ Donc ناخدو الكود متاعنا اللي هو هذا الكل، هذا اسمه كما قلنا هو بيدو هذا form elements.html اللي هي ال fichier انا لقيتها لهنا، هاي form elements. Donc نمشي Sublime هوني، نعمل contrôle A copier، نجي لهوني contrôle V. Donc يبدا شوية على خاطر يهز برشا أسرة. Donc voilà، هذا ال forms elements.html متاعي. Mais انا كي نجي نتستيها هوني باش تجيني juste HTML كهو. Donc فما شوية تغييرات باش نعملوها. شوفوا مع بعضنا، عملت actualiser. ال projet باش يبدا شوية. اهو كيما قاعدين نشوفو ماهوش كيما احنا حاسين بيه، يلزمو يجينا كيما هكا بالضبط، mais ماهوش كيما قاعدين، يعني ماهوش كيما حاسين بيه احنا. Donc شنيا نعملو؟ نجيو لل assets هذي، في وسط assets نعمل les fichiers كلهم copier، نجي تحت ال projet متاعي اللي هو تحت 3W، 3W، ال projet متاعي اسمه révision 44، نلقى dossier اسمه ويب، نجي لهنا تحت الويب نعمل nouveau dossier نسميه bundles. Bon، كل واحد كيفاش يسميه. نعمل nouveau dossier bundles. Donc كيف كيف ندخل bundles، نعمل nouveau dossier ونسميه حسب كيما نحب انا، هو انا نحب شوية النظام. Donc باش نسميه esprit park حسب اسم ال bundle نتاعي، esprit park. ندخل esprit park ونعمل غاديكا coller les fichiers نتاعي كل اللي خديتهم انا من template. Donc نرجع للخدمة نتاعي وين كانت قبيله hello world، نعمل actualiser. Normalement كيف كيف ماهيش باش تجيني حتى شيء. مش باش تجي، مش معناها مش باش تجيني كيما في template هكا. كيما قاعدين نشوفو مجاتنيش كيما انا نحب. donc في المرحلة اللي من بعدها كيفاش نعمل؟ ناخو نرجع لل index نتاعي نعمل coller قبيلة، ناخو اللي معناها l'extension اللي عندي point CSS الكل والا point image الكل ولا point JS الكل، انا باش نغير فيهم. كيفاش يتم التغيير؟ نجي هوني par exemple هنا عندي point CSS هيا، نجي بعد double quote، bon نجي هذايا assets تفسخها، تعمل double accolade، donc تكتب asset تحل parenthèse simple quote، تكتب اكل dossier اللي انا سميته تحت الويب اللي هو bundles، ليكا web bundles. donc تجي هوني تكتب bundles، bundles slash تحت ال bundles انا عملت dossier اسمه parc esprit parc. donc نجي تحت نعمل esprit parc، هاكا هو جابهالي. و slash ونحي à part معناها à partir من هنا من CSS هكا. نجي بعد ال point CSS هذيكا نسكر simple quote ونسكر parenthèse ونسكر double accolade. Voilà donc هذيك بالنسبة الأولى. اللي من بعدو اش نعمل؟ نجي من هذا هنا esprit parc من double accolade حتى شي esprit parc في كل واحدة نلقى اي point CSS ولا اي point JS ولا اي point IMG. شوف كيفاش نعمل، نعمل copier هكا ونجي من هنا ونفسخ assets اللي من بعدها نعمل coller، نجي بعد CSS لهنا simple quote نسكر parenthèse نسكر double accolade كيف كيف اللي من بعدها يلزم على الكل. Bon نتستي pour le moment حطيت لهنا، شوف شنو هي التغييرات اللي صارت. نشوفو مع بعضنا template ماشية وتتبدل، ما كانتش هكايا قبيل، ماشية وتولي كيما هكا. Donc نكمل مع الكل، نجي هوني نفسخ هذايا assets نعمل coller، نجي من بعد point CSS simple quote parenthèse double accolade، هوني عندنا assets contrôle V simple quote parenthèse double accolade كيف كيف مع الناس الكل. Bon فيه شوية قلق mais هذه الطريقة الوحيدة. Donc نتبع ال template نتاعي بشوية بشوية. هو الحاجة بي مش باش نعملها بالطبيعة في les pages الكل. Donc تنشوفو مع بعضنا كيفاش معناها كيما في l'héritage. يعني هذا يذكرني في l'héritage. Donc باش ناخذ accueil كامل، معناها باش نريقلها هكاكا، ومن بعديك juste باش ناخذ كان معناها ال contenu نتاعها. نشوفو كيفاش، ان شاء الله نفهمو مع بعضنا بعد شوي. نتبعو ال page هذي بشوية بشوية. نجيو هوني نعملو actualiser، شوفو مع بعضنا هيك تبدلت، mais مش الكل، مازالت لازمنا نتبعوها ال page. نتبعو ال page نتاعنا، نلقاو .css ولا .js ولا .img. Voilà، عندنا .png. كيف كيف لهنا. لهنا .jpg التصويرة هذه. ال partie هذي تتسمى من أصعب الحاجات في ال Symfony، لازمها تركيز. Normalement هوني لوطا باش نلقاو des fichiers point، معناها حاجات .css. هاهما كيما هذايا. Bon عندكم des liens، كيما هذايا. Source. وهكا نكونو normalement كملناها. بالطبيعة مكملناش intégration، juste جبنا les CSS الكل. Voilà، قاعدين نشوفو كيما الموجود لهنا هذايا في ال template الهدايا، كيما معناها موجود في ال projet هذايا، ال template اللي احنا حطيناه في ال projet. كيما قاعدين نشوفو، اما كي نكليكيو على form element بالطبيعة باش تهزنا حاجة not found، no root found forget form element، مش كيما لهنا في ال template باش تهزنا ال page اللي احنا حاشين بيه. نرجع توا باش نبداو التبديلات في الكود نتاعنا. Donc لهنا عندنا forms، انا حاجتي بها موديل، ولا هذيا باش تولي ajout، هذيك باش تولي ajout، وهذي باش تولي affiche. Donc هذي اسمها forms، نعمل contrôle F نرجع على forms. فما برشا forms، اما كيفاش نعرفها هي ال forms اللي انا حاجتي بها؟ Donc كيفاش نعمل؟ نجي لهنا، هذه template نتاعنا، clic droit inspecter، حتى يعطيني ال classe اللي هي موجودة فيها اسمها menu text، classe menu text. Donc نجي لهوني نعمل contrôle F contrôle V، هاهي كيف كيف فما برشا menu text، ما انا حاجتي menu text نتاع ال form. Donc نرجع نذهب كلها من span ل span. كيما نشوفو قاعدين عندنا واحدة بركة. Donc نجي لهنا ال forms نبدلها موديل ولا gestion de modèle، نعمل actualiser bien sûr، مش لهنا في ال template، في ال projet نتاعنا هاكا ولا gestion de modèle. Donc في عوض form elements انا باش نحط ajouter، في عوض wizard validation باش نحط afficher. Donc هون ajouter، لهنا afficher. Voilà، ولات ajouter et afficher. Mais انا تويكا حاجتي كي نكليكي على ajouter يهزني نفس كيما قاعدين نشوفو لهنا. ساعة pour le moment هذا كل باش نفرغوه على خاطر هذا l'index نتاعنا. Normalement لاني فما hello world. Donc كيفاش باش نعملو، كيفاش باش نحدو هذا الكل ال contenu؟ معناها نجي لهنا form elements، فوق اول واحدة لهنا نعمل inspecter. نلقى اسمها row fluid ولا fluid. Donc نجي لهنا عملتش copier، هي كما قاعدين نشوفو من 629 حطيت 1712. Donc نحي هذا الكل، نجرب نكتب hello world، نعاود نتستي هاك. Donc كما قاعدين نشوفو ال contenu الكل تنحى، بقات كان hello world. كيف كيف هذا باش نحيه، هذا باش نحيه كله. بقاتلنا كان hello world. Donc احنا هذي بالنسبة لل index، احنا في كل page تويكا مانيش باش نعملو هذا الكل باش نبقاو نعملو a7 و لا، نعملوه مرة بركة في اللي هو لهنا في ال index، ولهنا في l'ajout وال liste وال recherche وال update juste نعيطو l'appel كهو معناها. Donc شو كيفاش نعملو؟ معناها في بقعة hello world لهنا اش باش نجي نعمل؟ حل double accolade، bon accolade واحدة، حل accolade واحدة ونسكر accolade، نجيبها في الوسط double pourcentage، نعمل في وسطها bloc تاع كهو يجيبها لي container. نسميها par exemple container، وتحتها كيف كيف end block هكا هو جابها لي. Donc اش نمشي نجي نعمل هنا في l'ajout، نجي لهنا نعمل نحل accolade، هذه l'ajout نتاع الموديل اللي هي هادي، هادي désolé division 44. هكا accolade pour le moment عملت accolade هكا. Donc قاعدين نشوفو في libellé billet هذايا شو كيفاش تولي. Donc باش نعملو extends من شكون؟ من index.html.twig. وين محطوط؟ هو محطوط تحت esprit park bundle، هاك جابها لي اول واحد default index.html.twig. Donc نجي تحتها ونحل اللي حليت وين قبيلة block container. Block هاكا وجابها لي. ممكن نسكر ال table. نسكرها end كيما قبيلة block. Donc ال block container و end block هذي الكل خش عليه، معناها قلتلو اجا اللي هو ال contenu اللي هو هذاك، خش عليه قلتلو حطولي في وسطو لهنا. Donc كي نجي نتستي لهنا شوف كيفاش تولي تجي. ها هي libellé P، شوفو مع بعضنا كيفاش جات. لا بقينا نعمل في A7 مرة أخرى لا حتى شيء. به توا كيفاش باش نكليك لهنا على ajouter direct تجيني لهنا. قد كي نشوفو مع بعض، ها نكليك على ajouter باش نقول لي not route، no route found. تمديت اسمها form elements. شوف كيفاش باش نعملو. احنا ال path اسمه ajout. Donc باش نجيو ال index لهنا، مازال هو يقرا في form elements، نعمل control F form tiret elements. هاي donc احنا ال path متاعنا هو ajout، ajout كهو هكا. Donc نسكرو هذي الكل، هذايا hello world متاعنا، نعملو actualiser. بالطبيعة ما عادش فيه hello world خاطر نحيناه وحاطين في بقعتها block container end block. اما كي نكليك على ajouter لهنا شو يمشي يهزني، يمشي يهزني libellé P وباش ناجوتي على روحي. هكا شفنا كيفاش نعملو l'intégration في ال template. نكملو مع بعضنا ميسالش، نشوف كيفاش نافيشيوها. عندنا هوني afficher. انا قبل كنت ما نشوف l'ajout الا ما نكليك على نجوتي في ال formulaire، نكليك على afficher والا direct نبدل من lien. تويكا انا نحب نكليك على afficher يجيب لي التابلو هذاك. هاو كيفاش باش نعمل انا لهنا كي نكليك على afficher باش يهزني route واحد اخر اللي هو form wizard. Donc نرجع لهنا نلقى هذايا form wizard.html، انا عندي اسمها liste. Donc نرجع كي نكليك على bon نعمل actualiser قبل، اما كي نكليك على afficher يهزني direct لل tableau. اما من غير كيما قاعدين نشوفو، اما من غير ال template هذايا كيف كيف اللي عملته لهنا في l'ajout نعمل زادا في ال liste. نجي لهنا نعمل هاك extends esprit تو تجيني اول وحده. مش عارف park bundle deux points باش نجيبها من default، deux points من index point html point twig. نجي هوني تحتها نايت désolé كنت واحدة. توا عرفت علاش ما عيطليش، désolé. نسيت ال pourcentage، نعملو extends هاكا جابها لي توا، هاكا جابها لي كيف كيف block container هاكا هو جابها. ونسكر تحت ال table. End bloc. Donc نجي هوني نتستي، نعمل actualiser لل page، clique على afficher، هاو tableau بال dashboard، بال header، بكل شي متاعي، بال template متاعي. Donc هذي زايدة، هذايا markdown، نجيو نحيوها من هنا. هاهي li هذي نجيو نحيوها. كي نعمل actualiser توا هذايا تتنحى هايكا. عندي ajouter، نجي هوني par exemple نحط BMW، وفي ال pays نحط ألمانيا ونجوتي، توا تهزني direct ال liste. هاي BMW ألمانيا. نجم نفسخ، نجم نموديفي، جوي أحلى جو. به توا تبقى bon، أنا ما عجبنيش design معناها تابلو كيما هكا. قبيلة نلقى في ال template un tableau عجبني بالكدا، أنا حبيت نعملو. Donc نجيو ال template متاعنا، AIS template، فما تابلو ولا اسمها tables، هاهي، ouvrir avec Google Chrome. شوفوا تابلو هذا شو محلاه، des boutons supprimer، modifier، فازيت كيما هكا محلاه. Donc نجي انا نحل التابلو هذاك في Sublime، نسكرو هذا. هاو التابلو نتاعنا. كيفاش نحدد التابلو هذا؟ Donc نجي لهنا فوق اول case هنايا نعمل inspecter، نكبر هذايا نتاعنا، نشوف منين يبدا التابلو. ها هو التابلو منين يبدا، ما تدير نزيد نطلع باقي هذا تبع تابلو، هذا تبع تابلو، هذا تبع تابلو. من هنا donc نجي نعمل copier، نعمل contrôle A، نحي كل شيء، نجي هوني نعمل coller. Donc هذا كل تبع التابلو نتاعنا. Donc باش كيفاش باش نعمل هوني، كي يبدا حاجة انت زيادة باش تعملها ولا باش تاخوها من ال template نتاعك، لازم ديما تعملها لها asset نتاعك. خاطر احنا قبيل عملنا l'asset juste ال dashboard وال head، المهم كان ال contenu. Donc كيفاش باش نعمل، نجي لهوني كان نلقى كيما قبيلة نعمل les assets نتاعي، نلوج على asset، ترى نعمل copier الكل juste tableau معناها، نجي لهوني لل liste. بعد ما كملت التابلو نعمل coller غادي، شوف شنو مشي تاني في ال liste. هاو تابلو تحته. باهي انا ال contenu هذايا ال ID و les pays supprimer modifier juste نحطهم لهنا في وسط التابلو هذا الكبير خير ازين. Donc كيفاش باش نعمل، عندنا هوني domaine prix clic update status. Donc ID باش نحط في بقعة domaine، libellé باش نحط في بقعة prix، pays باش نحط في بقعة clic كهو، و supprimer و update باش نحطهم des boutons كيما هكا. Donc هاو كيفاش نعمل، نجي لهوني نلوج على domaine. Bien sûr هذا باش يكون ال domaine. Oui tiens، ماني جاي ماني جاي. Donc نجيو هوني ال ID قلنا باش نحطها في بقعة domaine. نجيو ال template متاعنا نلوجو قلنا على domaine، ها هي. نجي نكتب في بقعة ID، نشوف est-ce que هي ولا لا. Bon ID اخرى تبدلت، فما domaine، فما plusieurs domaines على خاطر. Bon نجي نلوج على S com، هذا S.com. هذه S.com، ملا نلقى domaine فوق منها. عندنا ال update، ما عندناش status على domaine. ها هي هذا هي. Donc نجيو هوني نكتب في بقعتها ID، وهذا في بقعتها libellé، الأخرى billet. ال update محاسيش بيه وال status محاسيش بيه. Donc نجي نحيها من هوني. Voilà هاكا تبدل الكل ID libellé و billet. Donc نجي نبدل هوني في ال S.com تولي double accolade modèle point ID. هوني عندي تجي لهنا واحد ولا تجي اثنين هنا. Donc عندنا variable model does not شوفوني كيفاش عملتها. ناقص ال for. Donc هذي كل مازال. نجي في بقعة $45. عندهم affiche. به قبل ما نجي هون ونحل ال TD باش نعمل ça هكا pourcentage modèle in models ونقرا modèle.id. لازم ن intégrer هذا، وفي الاخر باش نسكر un modèle. And. Désolé، end for. Donc نجي نتستي في ال liste. منجمش خاطر هي déjà عندي هون. Donc نحي هادي، نحي هادي، نحي هادي. نجي نحي هذا الكل. نجي هوني عندنا modèle point libellé، لهنا عندنا modèle point billet، ونحي هذا. Expected model tag. New problems. Line 35. مش sous forme اليوم، مش هذا problème. نجي نعاود نتستي اسمو révision 44. باش نافيشي direct. Donc هون ناقصة for. Donc نشوفو مع بعضنا les attributs كيفاش جاونا. معنا هوني modèles، من بعدو 4 يو modèles point billet. Bon مازالت شوية. Donc هوني عندنا double accolade. كيف كيف لهنا. هكا عندنا هوني modifier وعندنا هوني supprimer. نجي هوني نعمل actualiser. ما نجيش هكاك. Donc كيما نشوفو المسطرة ماهيش قاعدة تجي تحت بعضها. Donc اش نجيو نعملو؟ نجيو من بعد ما حلينا for model in models، نحلو tr ونسكروها، بعد ما نسكرو end for. Donc نعاودو نتستيو هوني، نلاحظو اللي هايكا جات تحت بعضها، mais عندنا هذه checkbox موجودة. Donc نجيو نحيوها هيك. Donc هاو التابلو اللي عنا، نزيد عنا checkbox غاديكا أخرى. Donc هاو l'ID اللي عنا libellé P modifier supprimer. توا باش نجيو ننظفو هذا الكل à partir من ساعة، اجا نحيو اللوتاني هذا à partir من table inside. À partir من هنا donc نجيو نحيو كل. هاكا تنحى الكل. توا في بقعة ال modifier باش نحطو bouton كيما هكا، في بقعة supprimer باش نحطو كيما كي poubelle هذايا. كيفاش نعملو؟ نجيو ال bouton هادي تاع supprimer نلوجو عليها، اسمها icon trash bigger. Donc عندها classe محطوطة في i، bon هي bouton. هادي تاع supprimer. Donc نجي للكود متاعي وين حطيت انا supprimer. Donc هنا باش تولي ك bouton supprimer كيفاش نعمل؟ نجيب عندي هوني td donc نجي هوني نحي ال bouton، نحي slash bouton ونهز هذا من ال classe contrôle X. نجي هوني contrôle V. Donc نعمل un test كيما لاحظوا شو كيفاش ولات supprimer. كان نفسخ BMW هكا تفسخت. توا ال update، donc نجيو هوني كيف كيف ال update نعمل inspecter، نهزها بال bouton متاعها، نعمل contrôle C، نجي لهوني بال update نعمل contrôle V، نحي ال bouton ونحي التسكير متاع ال bouton، بعد نهز ال classe كاملة contrôle X كيف كيف عملت قبيلة، نحي ال update والتسكيرة هذي، نعمل coller. Donc هايكا bon انا قلبت modifier supprimer او مش نصلحها توا. هي كانت صحيحة mais أنا قلبت حاجة أخرى. Donc لهنا الغلطة من هنا، هذه تولي supprimer وهذه تولي modifier. ونجي هوني bon باش نحي base.com هذاك من الكل. Donc هو نرجع اللي عملته هنا قبيلة. Donc نشوفو مع بعضنا طريقة باش ن ajouter par exemple كيما قبيلة BMW عن هوني ألمانيا. هاي donc نجي par exemple نعمل modification. ولا هذه جرمانيا كيف كيف. هذايا باش نعملولها l'intégration تاع modification كيما عملنا قبيله في l'ajout. هاك ولات جرمانيا كلها فسخ. Donc شفنا كيفاش عملنا l'intégration نتاع l'ajout و la fiche، حتى في les boutons هذيما بدلناهم. ان شاء الله نكونوا معناها فهمنا كيفاش نعملو intégration في ال template. Merci، سلام.